علي علي أميري، علي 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 أميري. آية كمال الدين روح. نهنئ مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف والعالم الإسلامي ومراجعنا العظام بعيد الغدير الأغر، عيد الله الأكبر، وهو عيد مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. ما بي عذر يتضمن امر البيعة، نتلث حروف انخط اسم فوقها ختم من العرش توقيعة، قولوا علي وبس. نهنئ ونبارك للأمة الإسلامية جمعاء بأكملها شيعة وسنة بهذا العيد، عيد الله أكبر، وهو عيد الغدير. إن شاء الله نبقى موالين إلى جميع أعمارنا وجميع أبنائنا، وهذا ما تربينا عليه من الصغر، فهو عيد للأمة الإسلامية، عيد للولاية، عيد لثبات الأمة على هذا المنهاج اللي رسم لنا اياه الإمام علي. احنا لازم نكون مستمرين وموالين لأهل البيت عليهم السلام، وهذا هو طريقنا إن شاء الله مستمرين عليه. ومبارك لنا والأمة الإسلامية بهذا العيد الأكبر إن شاء الله.